بلادي ليست ورقة أو بطاقة، هي شيء أكبر، هي أشياء أكثر، هي اللون والرائحة والذاكرة والطعم واللمسة والهواء والهوى، هي هذه القشعريرة التي تصيب الجسد وتستفز كل خلية فيه حين يأتي ذكرها في بيت شعر، في مقطع غنائي، في سطر لا قيمة له سوى أن بلادي أتت فيه. بلادي أكبر من وثيقة رسمية ومن ورقة تحدد هويتي، بلادي هي التراب الذي يضم رفات أجدادي والحاضر الذي يحضنني وأولادي، بلادي أحلى من الحب وأعلى من القصائد، بلادي أول حليب رضعته ورضعت معه طباع أسلافي، بلادي هي نبضي، هي أرضي وأغلى ما يسكن فؤادي.